سلام البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير. نسلم عليكم وحده بوحده بلا ما ننسى حتى وحده. قبل ما نبدا لا فيديو تاع اليوم نحب نقدم الشكر ديالي لصديقتنا في القناه امينه. انا نعيط لها مينا. هي صانعه محتوى بصح على الانستغرام. نخلي لكم رابط الانستغرام ديالها في صندوق الوصف، لأنها هي اللي قامت بهذا الفيديو، هي اللي صورته لي. أنا برك حندير التعليق ديالي، لذلك لازم كامل نشكروها هكذايا. ونحب نقول لكم باللي الانستغرام تاع مينا هو مغارة، كيما مغارة علي بابا، بصح هي مغارة لل الأجهزة الكهرومنزلية. يعني اللي يحب شوفوا كلش، يعني ما نقدرش نذكرهم باسكو حنجيب الفيديو غير في واش عندها. دوكا اليوم حنشوفوا لاسبيراتور ديالها، ومن بعد نتوما روحوا شوفوا الانستغرام ديالها. اللي ما عندهاش انستغرام ان شاء الله مينا تزيد دير لنا فيديوهات وهكذا نشاركها معاكم. داكوغ، اليوم حنشوفوا لو بالي اسبيراتور سون فيل، يعني مكنسة كهربائية بشكل المكنسة العادية، يعني هذه اللي تجي طويلة اون بلوس ما فيهاش الخيط. هكذا واش دير؟ تسيق وتنحي الغبرة في نفس الوقت، ولا تحبيها غير تنحي الغبرة تنحي الغبرة. داكوغ، فيها بزاف مميزات يا البنات. اوكي دوك فيها بزاف مميزات، وفيها نقدروا نقولوا 6 اكسسوارات، ولا تقدروا تقولوا 8 اكسسوارات. دوك تشوفوا علاش هكذا. دوك نبداو بالمميزات ونذكروا الاكسسوار مع الميزه كما يقولوا هكذا. الاكسسوارات في نفس الوقت المميزات. داكوغ، دونك الحاجه الاولى من المميزات قلت لكم باللي تسيق وتنحي الغبره في نفس الوقت. يعني انت راكي تسيقي في نفس الوقت الغبره راهي تطلع، ولا حبيتيها ديريها غير اوبسيون تاع غبره برك، ديري اوبسيون تاع غبره برك وما تسيقش بها، يعني كيما تحبي، لك الاختيار سيداتي. داكوغ، دوك نشوفوا الاكسسوارات. الاكسسوارات هما اللي يخلوها متعددة الخدمات. اول اكسسوار عندنا هذا الاكسسوار اللي راكم تشوفوا فيه واسمه صوفا بروش، ما باش ولا نطقتها مليح. المهم هي تاع واش؟ تاع لو صالون، يعني كيكون بالقماش ولا فوالا تقدروا ديروا به. داكوغ، يعني هذا هو تاع الفوتاي، هذه هي. ثاني اكسسوار هي اون بروس صغيرة، صغيرة الحجم. هي نفسها كيما تاع تاع الكبيرة، يعني فيها الكبيرة وفيها الصغيرة على حسب واش راكي حديري بها. زعما الكوانات صغار، مثلا طابي صغير، مثلا مام تقدري ديري بها الفوتاي. المهم بلايص صغار. مهم تاني قالت لكم بلي الجودة تاعها عالية، يعني تجبد مليح مليح. داكوغ، اللي عندها قطوطة ولا، باسكو انا هاد الاكسسوار راني شايفاته من قبل ديجا في فيديوهات اخرى، يعني انيمال كيما حنا كيما هما يقولوا. شغل هاد الاكسسوار هو تاع لي زانيمو. داكوغ، اللي عندها قط ولا في الدار. داكوغ، هذه هي. الاكسسوار الثالث فوالا جايك شغل حرف ال راكم تشوفوا فيه. هدايا تاع واش؟ تاع الاسطح العاليه، زعما فوق الباب، فوق الخزانه، عندك لي زيتاجر. المهم الحاجات العاليه اللي تكون هكذا شغل اسطح باش ديري بها فاسيلمون. داكوغ، هذه هي. الاكسسوار الرابع هذا طويل والرقيق كما راكم تشوفوا فيه. اون بليس حاجه فيه مليحه جديده كما حنا نقولوا، ماشي شايفينها من قبل، انه هو يتعوج، ماشي جاي يابس كما موالفين، نو يتعوج يتلوى كيما تحبيك. شغل جاي كيفاش نقولوا لا ماتيغ تاعو طريه، ماشي ريجيد. داكوغ، هذا تانيت بزاف مليح، يدخل تحت الموبل، مور الخزانة. المهم كما يقولوا لك الخيال. داكوغ، هذه هي. الحاجة الخامسة هذه لابغاس تاع التسياق، اللي تسيق وتنحي الغبرة في نفس الوقت. بون، هي واش قالت لكم؟ قالت لكم بلي هذا ماشي تاع البخار، هذا شغل يسيق برك، مي ماشي يخدم بالبخار ولا زعما بالماء الساخن. نو، تعمريه بالماء عادي، يعني الماء هذاك ماهوش حيسخن ولا. هي باسكو عندها ديجا تاع البخار، ومن بعد ان شاء الله تزيد ديره لنا.
اللي عندها الانستغرام تروح الانستغرام وتشوفوا. داكوغ. دونك قالت لكم باللي يسيق ويجبد الغبره في نفس الوقت، يعني كون تشوفوا لي دو كوتي تلقاو واحد الثقابي تطلع منها الغبره، وين كاين هذيك النشافه كاين ثقابي يخرج منه الماء. مي بصح الحاجه المليحه فيه انك تقدري تحبسي الماء، تعبزي قفله راكم تشوفوا من على اليمين كاين واحد القفله تعبزيها برجلك كي تكوني تسيقي يخرج الماء، تحبي تحبسي ما تزرزقيش بزاف ولا ما تحبسي كيما حبيتي، هكذا تسمى انت تتحكمي في خروج المياه. هذه حاجه. الحاجه السادسه ولا الاكسسوار السادس يعني هي ليكم تشوفوها من جهه اليسار، لا بروس برينسيبال، فوالا اللي ديري بها كل الارضيات، يعني هي هذه الكل الارضيات، كل انواع الارضيات ولا الاسطح ولا الزربيه ولا كما حبيتي. داكور. هذه هي. الحاجة السابعة والأكسسوار السابع هو انه يقدر يولي اسبيراتور امان. شوفوا قالت لكم يتفكك 3 اجزاء. الجزء الاول ولا نعتبره الاكسسوار السابع هو يولي اسبيراتور امان. واش معناها؟ معناها تشديه في يدك، معناها وليدك مثلا نسيح كاش حاجه في كان ياكل وفتت في الارض ولا فوق الكنابي ولا فوق الفوتاي ولا فوق الطابله كش ماسح ولا فوق، المهم انت باليدك برك ساهل كشغل. ديجا هم يتباعوا هادو ما اسبيراتور اما كشغل تلقاوهم يتباعوا وحدهم. دونك هذا راهو فيه يولي اسبيراتور اما وديري به داخل الخزانه داخل القجر، المهم نخلي لك الخيال لك. هذه هي. حاجه ثامنه هي المونش تاعو. المونش تاعو فوالا يقدر نعتبروه تان اكسسوار باسكو تاني تقدري تنحي به تحت المبل ولا تاني ديري به لي ستار، ديري به الحيوط، تنحي رتيله يعني العنكبوت كيما تحبي، يعني يولي شغل باسكو فيه واحد لابروس من التحت اذا راكم تشوفوا هكذا. هذه حاجه. ميزه واحده اخرى يا اخي هي بزاف هايله وجديده في هاد، يعني ما تلقاوهاش في دوطخ اسبيراتور. في هاد الاسبيراتور هي انه فليكسيبل. واش معناها؟ معناها كشغل يتعوج كيما راكم تشوفوا يولي كشغل حرف ال ولا زاويه قائمه ولا، وعلاش؟ باش فاسيلمون تدخليه تحت كاش حاجه، تحت طابله، تحت مع خزانه، تحت البنك، فوالا كشغل يتعوج ويدخل شغل فيه واحد شغل غوصور ولا ما باش، مهم لو تويو تاعو يتعوج ما يقعدش هكذاك. داكوغ. دونك هذه تاني حاجه مليحه فيه. وتن لاطيت هذيك الصغيره تن فيها نفس شغل السيستم شويه من تحت شغل تعوجيها كيما حبيتي. داكوغ. هذه هي. حاجه واحده اخرى تن ميزه فيه نقدروا نقولوا الميزه العاشره، يعني الرونجمون ديالو ساهل، يعني ما يديش بلاصه بزاف. داكوغ. يعني تعلقيه ولا تحطيه داخل بلاكار، عنده لو سيبور ديالو برك ما صورتليش، مي هذا يجو عنده لو سيبور تاعو وانت تعلقيه في هذاك لو سيبور، يعني ما يديلكش كاع بلاصه ما يقلقكش، ديري له برك انت بلاصه داخل بلاكار مور الباب، المهم وين تحبي. هذه هي. دونك فوالا. دوك حتقولوا لي العيوب اسكو ما فيه حتى عيب. العيوب هي قالت لكم باللي شوفوا هو فيه دو فونكسيون ولا شغل دو مود، يعني يخدم في مود نورمال شحال يشد باسكو هذا بلا باتري، دونك لا باتري تتشارجا شحال يشد 35 دقيقه وانت ديري به. مي بصح عنده واحد لوبسيون واحده اخرى واسمها توربو. يعني توربو واش معناها؟ معناها ديريه الماكسيموم، قالت لك الزربيه اللون تاعها يتبدل، هنا يشد غير 6 دقائق، هذا هو العيب نتاعها. قالت لكم يشد غير 6 دقائق. من انتي هاد العفسه ديجا اصلا كي تجبديه غير على جال الزربيه هذاك النهار، يعني يشد لك برك 6 دقائق. هذاك كي تكون زعما موسخه وحبيتي ترجعيها طوب دو طوب يعني ديريها، سينو ما في لو مود نورمال يخدم تري بيان ويجبد تري بيان، يعني ماشي شرط ديريه توربو. هذه هي. ونخلي لكم شويه فيديوهات تشوفوهم فوالا تشوفوا الصوت تاعو تسمعوا الصوت ديالو وكيفاش يخدم. هذه هي. ان شاء الله نكون فتكم يا لو كان بشويه. ما تنسوش تقولوا صحه لمينا، وتاني تديروا شير معنا هاد لا فيديو باش كي تشوف الجامع تزيد تبعت لنا فيديوهات اخرى، بس كيما قلت لكم ما غارت مينا للالكتروميناجي. هذه هي. نخلي لكم في صندوق الوصف
الرابط تاع الانستغرام ديالها باش تزوروها وتسقسوها واش حبيتوا، وهي اكيد راح تكون معنا في التعليقات. دونك اللي عندها سؤال تطرحوا وان شاء الله مينا تجاوب علينا. شكرا مينا، شكرا مينا، شكرا مينا، نبقاو على خير. بون قبل ما نروح وتتهناو مني، عبالي نتقلب بزاف ونهضر بزاف، عبالي حتقولوا لي شحال نورمالمون 5 ملايين و200 5 ملايين و300، والله ما شفت مليح، المهم 5 ملايين وحاجه هكذايا. فوالا ان شاء الله برك ما نكونش حطمت لكم الاحلام الصباح ونقول لكم حلموا حلموا حلموا. هذه هي. نو ان شاء الله نتمناها لكل وحده فيكم، وربي يرزق الجميع ويرزقني معاكم، باسكو اليوم نحلم بها السير. هيا تبقاو على خير.